معول عليه صراحة. الله. الشعراء ابو احمد اللي تموز. نحبهم واللي نشارك وياهم ونقرا وياهم. تونا بطاريك يا تموز، تونا بطاريك، جاي عاتب بي وقلت لاخويا صيروا مثل تموز الرجال. الله يسلمك. اي والله العظيم قلت له. والله انا اشكرك على استضافة اكرم صراحة. احسنت. انا اللي أبو أحمد. شاعر شوية مبتعد عن الاعلام ومبتعد عن الشعر ومبتعد عن الساحة الشعرية. صحيح. أبو أحمد. لظرفه، لوضعه، لكذا. الله بس هو يحفظك. شاعر صراحة يدغدغ المشاعر. اكيد. الله يحفظك. تموز المالكي، انا اللي اشكرك لانه جاي تساند البرنامج. يعني صراحة انا توني ذكرت اكرم، قلت له اكرم انا استضافيتك قبل 4 سنوات او 5 بالضبط ما اعرف، ودرت وجهك ورحت. قلت له في حين تموز المالكي ماكو اسبوع يعني يتعدى الا عنده ظرف، يعني مرة ظرف العمرة، يعني راح للعمرة، عمره مقبولة ان شاء الله. صحيح يا أبو. والله انا اتابعك يا ابو صفاء، اتابعك. هذا الحد هسه توني ذكرته. انا شعرائك اتصل بس ما حصل. انا الحد هسه توني ذكرتك، قلت له يا اخي شوف تواضع الكبير تموز المالكي، ورغم وأحمد. ذلك والاشاده مالته بالشعراء، ويعني حقيقة هذا يعني مثل هيك اسم مهم يتصل ويساند، يعني هذا فرد دعم للبرنامج. ما ادري بعد من رايح بعد تتصل بينا. ابو صفاء، هذا البرنامج للشعر والشعراء. نعم. البرنامج صح، احنا بداية نقدم شكرنا لاذاعة الامل، هاي الاذاعة المباركة صراحة اللي فتحت المنافذ كبيرة للثقافة اكيد. وللادب اكيد. والشعر. اي نعم، نسمع شيء ابو احمد. ابو احمد الورد. والله كيفك ابو صفاء؟ نسمع. شبيه. نسمع. يعني ولو انا ذكرت هذا ذكرني قصيدة عن العقال وعن الله. ايه. يا ابو احمد مواكبني دائما. مو كل من لبس العقال ينهاب. ايه. ايه. ولا كل من وفر ولا كل من هواي. هواي. إنه هواي. من إيه. يضوي القمر ايه. ضي النجوم يروح. الله. هي هاي قاعدة. القمر ضي النجوم يروح. صح. وتصير الشمس بسوالفك سهلة. زين. واللي يحظوه من عندها ما خسران. زين. واللي يحترم ضيها من الشمس احلى. الله الله. ما سامح بعد ما دام شايف غير. نوبات التسامح يعتبر ذله. اكيد. ما عنده بخت لا يشتري له عقال. ما هذا نعم. يطلع مفرع له هو احسن له. احسن له ابو احمد، احسنت ابو احمد. بطل ابو احمد. شكرا لك ابو صافي، اشكرك واشكر بطل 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 والله. أبو أحمد. للمستمعين جميعا. شكرا. شكرا. شكرا لك.